ايوا البنات، هنايا وصلنا لطنجه بعد ما صورت لكم الطريق شي شويه. وصلنا هنايا سور المعاكيز، غادي نجيبوا واحد الدويره خفيفة ظريفة في طنجه، نشوفوا شنو كاين ونرتاحوا واحد شوية لحقاش عيينا بالسوقان. بحال انا اللي صايقه، المهم معايا راجلي بالسوقان، ما نعساش انا كاع، ما نعستش نهائيا. فقلت له خلينا نهبطوا في طنجه شي شويه، نضربوا شي دويره ونتغداو ونرتاحوا، عاد نكملوا ان شاء الله المارتيل. ضربنا واحد الدويره ودابا غادي نشوفوا فين غادي ناكلوا باش عاد نتحركوا المارتيل. المهم الدنيا عامرة، blocage في طنجة. جانا الجوع وجلسنا هنايا نتغداو قدام المدافع كيف كتشوفوا. بس ما كتسلم عليكم. صافي تنجيبو باش نكوموند. نتوما كيف كتشوفوا هادي pastis chaud fruits de mer مع الشاورما، pastis chaud ديال الدجاج، وتا انا خديت شاورما. وجينا جلسنا في هاد البليصه هادي كيف كتشوفوا معايا قدام هاد المدافع سور المعاكيز. جلسه غزاله والجو بارد وزوين. ما شهيتكم في واحد ال pastis chaud شحال بنين عندهم غزاله. شوفوا كنقول كتحمق. هكا بابا صوري صوري. يانا ماما. هادشي ادم. الشمال باش كيعجبني، فيما مشيتي كتلقى الدنيا مخضره، الشجر كيراقبوا كينقيو كيسقيو. ايوا حنا داك مكناس مسكين ولا مهمش، راه المارينا. دابا نمشيو نشدو الطريق، نمشيو نشدو الطريق المارتين ان شاء الله الرحمن الرحيم. درنا غير شوية ماشي بزاف، تغدينا وعاود جبنا واحد الدويره خفيفة صافي وغنمشيو. شارع الأمم، شارع آدم، شارع. طوموبيل لاصقه في الطوموبيل، راه عاد هنا شي شوية ترخفات، كاينين كاع شي طوموبيلات وقفوا باش الطوموبيل ديالهم تبرد. المهم مارتيل باين غادي يكون عامر. شوف شوف. غادي تشري حفاره في الليل. خلي يعرف. قولي سعد. شنو غدا نمشي؟ هنا في الليل كيكون واقف الترام. ها؟ دابا هما ما دارتهاش. بنت. من بعد ما وصلنا البنات، درنا ال goûter، قلنا ارتاحينا واحد شويه. من بعد خرجنا، هذه راه 11 الليل. شوفوا الدنيا عامرة مطرطقه مطرطقه مطرطقه. قال لك الشمال ما عمرش هذا العام. عرفتي لوحي ليبرا ما تصيبهاش تمشي، عرفتي عامر لواحد الدرجه، مش شحال هذه ما شفت الشمال بحال هكا. الزبيب، التمر، banane. شيشة وهربل. والا. ويلان. الشوفان. الشوفان. ها الشوفان، زريعة الكتان، ها الرايب. قوز لي الرايب لهنايا، قوز لي الرايب. قول لهم واش هذا دانون ولا الرايب بعد؟ هادي بحال دانون. وراه كاين الصنايعيه، عاد كاينين. ها القرقاع، خلي ديك الشيء هذاك باش قرقاع مطحون كديرو. قرقاع مطحون. هذا اللوز، هذا الزبيب. هذا التمر. هذا ال banane. وهاد زعزع بلدي شحال بنين يا البنات، غير جربوه راه لذيذ بزاف. وهنايا جينا ناخذ الساندويتش ديال الفلافل، دقت واحد عجبني وتباس ما بغات تاخذ شي واحد رجعت باش ناخذو. ما صورتش معاكم في الاول، غنصور لكم هاد الفلافل زوينين بزاف ب10 دراهم ديال الساندويتش. لا جات زوين، هذا اللي كاين. ساندويتش بنين بزاف. شوفوا على ساندويتش شحال بنين ديال الفلافل، كيحمق، لذيذ بزاف. صافي بعد ما كلينا البنات رجعنا في حالتنا للدار، عيينا، الطريق كانت طويلة. خرجنا في الصباح بكري علين مع شي 7 ديال الصباح، عاود وصلنا لطنجه، درنا في طنجه ارتاحينا شوية على ما تغدينا، عاود شدينا الطريق لمارتيل، ومارتيل الطريق ديالها كانت عامرة بزاف. صافي كيف قلت لكم غير دخلنا، مور ما دخلنا لما جمعتي شوية وداكشي عاود خرجنا. صافي دابا دخلنا مع ديك 1:30 مهدودين. هو الفيديو ديالي، كنتمنى ان هذا الفيديو يكون خفيف ظريف على قلوبكم. الى فيديو مقبل ان شاء الله.